1000 درهم ticket طيران، وعندك 2000 درهم هدايا لأهلي، لأختي الصغيرة، نعم بتزعل عمتي، 2500 لعمتي، نعم عندي خالتي كمان، إيه بس عندي خطيبة هلا، نعم هي صارت 3 سنة، لا إله إلا الله، وأنا بحياتي ما اشتريت لحالي كنزة. وعندي 5000 درهم طاقة شمسية، طول عمرهم عايشين بلا كهرباء لهم 14 سنة، وقفت على هالسنة بدي انزل فيها. وعندي 1000 درهم مطاعم، ولسه بكره بينق علي، لا ما بروح غير هذا المطعم، الطبقة المرتاحة خيي، وانا طول عمري اكل مطاعم باكستانية. وعندك 2000 درهم مشان ننزل سياحة، وسياحة نطلع الشام، نطلع حلب، عمي خلينا نعيش. شقد صاروا؟ 1000، 2000، 4، 6، 10، 13، 15000 درهم. 15000، 15000. إذا باخذ سكن 3000، ببعت لأهلي 2000، و10000 درهم. ايه بحياتي، ايه والله إذا بضل الدنيا كلها ما بلم هيك مبلغ. أنا منين بلم 15000؟ عمي بلا نزل على سوريا، خليني اروح اطلع على جبل علي، اقعد مع رفقاتي عندي الشاحنات، وبلا السفرة كلها.